أهل الصالحات جناتك الباقيات أسلمنا لك يا كريم الوجه وجوهنا واتبعنا ملة إبراهيم حنيفا اللهم إنا نسألك خيرا يقود إلى الجنة وعملا زاكيا يزكينا عندك وإيمانا خالصا يخلصنا من غفلات النفوس وسكينة تسكن قلوبنا تمحو القنوط والعبوس اللهم هذه أيدينا مبسوطة لك بالأمال ووجوهنا متجهة إليك بالخشوع والإجلال وقلوبنا مشغولة بك وضمائرنا متوجهة إليك اللهم لجأنا إليك في كل أمر وفي كل حال بجوارحنا بأفئدتنا بآمالنا بعجزنا ولم يلجأ الكل إلا إلى سنده ولم يلجأ العاجز إلا إلى حماه ولم يلجأ العبد إلا إلى مولاه أنت الرحيم الذي نستعطي رحمته أنت الوهاب الذي نستوهب مواهبه